صباح الخير عليكم بناتي، صباح الخير عليكم خياتي، مرحبا بكم عندي في كوزينتي. ازول فلاون الحباب مرة يتباعن او ندير مرحبا يسون et bonjour tout le monde. هاد الصبيحه جبنا بيتزا carrée اللي يحبوها كامل دراري. علاش يحبوها دراري؟ خاطرش ما فيها ni بصل ni فلفل، غير طوماطيش وشوية معدنوس من الفوق. نبداو نخدمو في levain تاعنا. عندي كاس ما tiède، بسم الله، هاوليك، ونزيد الخميره تاعي. هنا عندي مغرفه خميره، هاي ونزيد مغرفه سكر، ها هي مغرفه سكر. نخلط هادو هكذا ونزيد فرينه، واحد، زوج، ندير قيس كاس فرينه، ثلاثة وربعة. هنا كاس فرينة. نخلي هذا نخدمو هكذا ونخليه يتفاعل مع الخميره. نغطيها بالفيلم، ها هي، ونخلي الخميره تاعي تتفاعل. هنا بعد ما تفاعلت الخميره تاعي، هاي ليك، شوفوها كيفاش تخمرت. واش ندير؟ ندير نص كاس زيت، نص كاس زيت، ها نزيد زوج مغارف لبن، زوج مغارف لبن، ونزيد مغرفه خل، ها مغرفه خل، نزيد الملح، ها هو الملح. نخلط هادو، نخلطهم مليح وندخل الفرينة، بسم الله. هنا كاين 600 غرام فرينه، عندي 600 غرام. دوك نشوفوا القوام تاع العجينة. 600 غرام فرينه، كاس ماء دافي، نص كاس زيت، وغرفه خل، وزوج مغارف البن، و bien sûr الملح والسكر والخميره. العجينة تاعنا ما تكون يابسة ما تكون طرية. نزيد نغطيها une deuxième fois ونخليها تخمر. et entre-temps نروح نطيب طوماطيش ديالي. درت زوج مغارف زيت، زوج مغارف زيت، هاي سخونة. نرمي طوماطيش ديالي، بسم الله. هاي ليك، هاد البيتزا فيها غير طوماطيش وشوية معدنوس من الفوق. ندير لها الثوم، هاي ليك الثوم، ندير لها شوية فلفل كحل، ها هي، ونزيد لها هنا زعتره، هاي لك زعتره. ونخلي طوماطيش تاعي هكذا طيب. كي نشوف طوماطيش تلبات بدات تذوب، نزيد لها مغرفه طوماطيش تاع concentré ونخليها طيب بلا ما نخليها تتحرحر كامل. لازم الطوماطيش هذيك تكون شوية فيها الروح. نغطيها هكذا، هاي ليك، ونخلي الطوماطيش تاعي طيب. ومن بعد حبيباتي نولي ليكم. ندير طوماطيش تاع ال boîte، ها عندي مغرفه طوماطيش تاع ال boîte، شوية ما باش ندير une bonne sauce. شوية برك، غير شوية برك هكذا، ونخليها الطوماطيش تاعي طيب. نغطيها هايليك، خليها تكمل طيب تاعها. هايليك الطوماطيش تاعي طابت، ما نرحوهاش، لازم الطوماطيش تبان لنا من الفوق. هايليك نشفت كاع من الماء تاعها، ها هي هكذا. نسحقها، نطفيها ونشوف العجينة تاعي الى خمرت لي. هاي ليك العجينة تاعي بعد ما خمرت لي، هاي ليك شوفوها الله يبارك. انا ندير شوية فرينه في le plan de travail ديالي باش نحلها، خاطر elle est collante. Voilà، ونحطها، بسم الله. Voilà، نزيد لها شوية هكذا من الفوق à peine برك باش نقدر نحلها à l'aise. هاي ديك نحلها 4 مليمتر ولا 5، لازم نحلها carré. هاي ليك السنيوه تاعي، نحط العجينة هنا ونحلها. Voilà، نحي كاع هاد الزوائد. Voilà، وشيها كاع هكذا ديك زيت الزيتون. ندير لها الطوماطيش، بسم الله. الطوماطيش ما لازمهاش تكون مرحيه. بسم الله، نديرها كاع الطوماطيش هكذا. هاي ليك la pizza تاعي تاع زمان، دوك ندخلها الكوشة كي طيب حبيباتي، نخرجها نديرها شوية معدنوس ونوريها لكم حبيباتي. دوك نديها الكوشة. هاي ليك بيتزا تاعنا دخلتها الكوشة، دوك كي نحيها حبيباتي نوريها لكم في صحن التقديم عزيزاتي. هاي بيتزا carrée تاعي بعد ما خرجت لي من ال four، زدت لها شوية معدنوس، دوكا كي نقطعها نوريها لكم في صحن التقديم. هاي البيتزا ديالي، هاي ليك، شهيتكم في الجنة بناتي، تاكلوا بالصحة والهنا. À la prochaine vidéo ان شاء الله.